مرحبا بكم حبيباتي الغاليات، فيديو جديد للقناة. نتمنى ان هذا الفيديو يلقاكم باحسن صحة الحال. اليوم جيتكم فيديو جديد من الملابس الصيفية للبنات الصغار، صغار بين صغار وكبار شوي، يعني نتمنى ان هذه التشكيلة تنال اعجابكم. موديلات للبنات الصغار، موديلات ما بين ensemble، فساتين، اللي نتمنى انها تنال اعجابكم. ودائما اللي اول مرة كيشاهد الفيديو او كيشاهد القناة ما ينساناش يشترك في القناة ويفعل زر الجرس يصلها كل جديد، ويبارطاجينا الفيديو مع الاحباب والاصدقاء. كما كتشوفوا موديلات، هاد موديلات ديال هاد ensemble، تصميمات اللي رائعين، موديلات صيفية. نتمنى انها تنال اعجابكم هاد التنسيقات او هاد المجموعة ديال هاد التشكيلة ديال هاد الملابس للبنات الصغار وكبار. كاين هاد الموديل كما تشوفوا فيه هاد الالوان. كاين هاد الموديل حتى هو اللي كيجي حتى هو انيق. كاين هاد الموديل حتى هو. كما كتشوفوا تشكيله رائعة في هاد ensemble للبنات او الاطفال صغار او كبار. كاين هاد الموديل ديال هاد ensemble حتى هو ديال هاد البنوتات الصغار، وفساتين البنوتات الصغار حتى هما كيجيو انيقين، صيفيين. كما كتشوفوا كاين هاد الفساتين للبنات الصغار اللي صيفيين، تصاميم اللي متنوعة وانيقه في اللبس. كما كتشوفوا كاين مولي هاد ensemble، كاين هاد الموديل، كاين هاد الموديلات مولي ديالها ensemble. كما كتشوفوا كاين هاد الموديل للبنات الكبار ديال هاد ensemble حتى هو كيجي انيق في اللبس. نتمنى انه اللي عجبو الفيديو او عجبو هاد التصاميم او هاد التشكيل اللي في هاد الفيديو او الفيديوهات الاخرى اللي كنقدم لكم او الفيديو الجديد، ما ينساش الاشتراك في القناة ويفعل زر الجرس يصلها كل جديد، ويبارطاجي دائما الفيديو مع الاحباب والاصدقاء. وما تنساوناش دائما like الفيديو، لانكم كتشاهدوا الفيديو كتنساو ديروا لنا like للفيديو. كما كتشوفوا التصاميم انيقه للبس موسم الصيف ما بين ensemble وفساتين. نتمنى ان هذه التشكيلة تنال اعجابكم في هذا الفيديو. كما كتشوفوا كاين هاد الموديلات ديال هاد الفساتين، التصاميم اللي انيقه في اللبس. نتمنى انها تنال اعجابكم. تصاميم متشكله، يعني تشكيله رائعة فيهم هاد التصاميم ديال هاد الفساتين. هاد الفساتين بالنسبة للبنات الكبار. كاين هاد الموديل اللي فيه حتى هو هاد الالوان. كاين هاد التشكيلة ديال هاد الفساتين للبنات الصغار، في تصاميم متنوعة. نتمنى انها تنال اعجابكم. تصاميم اللي فساتين للمناسبات، للخروج، للصيف، يعني موديلات اللي انيقه في اللبس. نتمنى انها تنال اعجابكم هاد التشكيلة. كما كتشوفوا فساتين ما بين ملابس للصيف، ملابس للمناسبات، للخروج، موديلات اللي انيقه في اللبس. نتمنى هاد التشكيلة تنال اعجابكم. كما كتشوفوا كما كتشوفوا هاد التصاميم اللي انيقه في اللبس اللي قلت لكم ما بين المناسبات، الخروج، يعني للصيف، موديلات اللي انيقه في اللبس. نتمنى هاد التشكيلة تكون نالت اعجابكم. يعني تشكيله ما بين التصاميم وموديلات اللي انيقه في اللبس، اللي كل واحد يعجبو موديل ديال هاد الموديلات ديال هاد الملابس، ملابس البنات ما بين صغار وكبار. كما كتشوفوا نتمنى ان هذا الفيديو يكون نال اعجابكم. ما تنساوش دائما ديروا لنا like للفيديو، واي واحد عجبو الفيديو او عجبو هاد الفيديوهات اللي كنقدموا مينساش يشتركوا مع الاحباب والاصدقاء، واللي ما مشترك في القناة يشترك في القناة ويفعل زر الجرس ليصله دائما كل جديد. اي فيديو طرحناه يتم هذا يطلع له. كما كتشوفوا هاد الموديلات او هاد التصاميم متنوعة ما بين ملابس الخروج، ملابس للصيف، ملابس للمناسبات. كما كتشوفوا التشكيلة رائعة في هاد التصاميم للبنات ديال هاد الفساتين، ما بين هاد الفساتين ال ensemble. بالنسبة لهاد البنات الموديلات ما بين 4 سنوات الى هذا 15 سنة او 16 سنة اللي كيصلحوا هاد التصاميم او هاد الموديلات للبنات، موديلات اللي انيقه في اللبس. نتمنى ان هاد التشكيلة تكون نالت اعجابكم ونالوا اعجابكم هاد التصاميم اللي قدمت لكم في هاد الفيديو. ودائما اللي اول مرة كيشاهد القناة او كيشاهد الفيديو ما ينساش يشترك في القناة ويفعل زر الجرس ليصله دائما الجديد، وبارطاجينا الفيديو مع الاحباب والاصدقاء. ونتمنى اني دائما نكون عند حسن ظنكم في الجديد في هاد الموديلات ما بين ملابس الاطفال او ملابس للبنات او موديلات للنساء او البنات المراهقات، يعني ملابس المحجبات حتى هما ما بين مجموعة اللي نتمنى انها تكون تنال اعجابكم ان شاء الله. ودائما كنشكر متابعات جداد او القدام اللي كيتبعوني دائما على القناة او كيشاهدوا الفيديوهات. نتمنى انكم دائما كتشاهدوا الفيديوهات وكتنساوش ما ديروا لنا like. والى اللقاء ان شاء الله في فيديو جديد مع موديلات جديدة بالنسبة للاطفال البنات او الاطفال الاولاد، او الملابس للنساء او الملابس للمحجبات او الملابس للمراهقات. نتمنى اني نكون دائما نجيب لكم الجديد ان شاء الله في هاد الموديلات. والى اللقاء ان شاء الله في فيديو جديد.